بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. عالسلامة يا أهلي يا أحبابي يا أصحابي، مرحبا بكم في مطبخ مقتبسات حبيب. إن شاء الله دخلت لكم بالخير والبركة وانتم محل كل بركة. هذا الفيديو نكملوا نحكيو فيه على مكون آخر يحطوه في الفطور تاع جربي متاع نهار العيد الأضحى، اللي هي السلطة الحمراء. السلطة الحمراء هاو نشوفوا مع بعضنا شنو هي مكوناتها وكيفاش طريقة تحضيرها. لكن قبل ما نتعداو ما تنساوليش ال like ال like ال like، ما فماش بالكل، فرحوني فرح قلوبكم ان شاء الله. حطوا ال like حطوا ال like، حط لي تعليق حلو، خلي الفيديو يرتفع ويظهر، خاطر الحقيقة معناها المشاهدات طايحة طايحة واللايكات ما فماش بالكل، الله غالب الاعجاب ما فماش، قليل جدا، معناها ما وصلوش حتى 20 like، اقل ما فماش، ظل 12 ولا 14 ولا قداش. يهديكم ويخليكم ربي وينوركم ويفرحكم ويسعدكم، وإن شاء الله عاشورة مبروكة عليكم مسعودة، وإن شاء الله تحققوا الأماني اللي في بالكم، وإن شاء الله ربي يرزقكم ويطعمكم ولا يحرمكم من ثمار الجنة. به باش نشوفوا المكونات متاع السلطة هذه الحمراء وطريقة تحضيرها. ما تشدش ياسر وقت، لكن تحب شوية وسع بال، وفيها معناها تكتيك، معناها باش نوريها لكم بكل تكاتها وحركاتها كما علمتها لي صاحبتي العزيزة على قلبي. وربي يفضلك أختي الغالية، وربي يخليك، وربي يجبر بخاطرك. ديما وين نطلب منها حاجة نسألها على حاجة تخص معناها جربة، تعطيني معناها ما تخبي عليها شيء، فهمت؟ تعطيني بالتدقيق، معناها بكل شيء، معناها بالحيثيات الكل، الجزئيات الكل تعطيهم لي. وأعطتني وصفات أخرين على محلاهم وجربتهم وعجبتهم عائلتي، وباش نودكم بيهم إن شاء الله. وسعوا بالكم معايا برك شوية، تعرفوا السخانة وتعرفوا معناها معناها واحد خارج من القريب وكل شيء بدن فارغ. به يا سيدي مشيوا تعدينا الوصفة هاي، تبعوني مالا، تبعوني وراسكم العزيز تربحوني، عاونوني. نحب على القيلة نسكر هال10,000 فهالشهر هذا، صدقوني اللي معناها ياسر طايحة القناة. نحبكم. ناخذ الكمية اللي حشنا بها نتاع الفلفل هذاك، يكون مخلط معناها حلو وحار، وبصل أحمر مذابيك، وثوم، تغسلهم بالكدا، تقشر الثوم، تقص البصل هكاكا. ناخذ المقفول نحطهم في المقفول في الكسكاس، خليت الماء من اللوطة يغلي، وديما حط فيه شوية قارص ولا حط فيه معناها باش ما يكحالش المقفول، وباش نخليهم يفوروا بالكدا. هذه ديما تحضرها، معناها انت ديما حضرها قبل بمدة ما تستعملها، على خاطر لازمها تبات ليلة على القلب فريجدير تستقطر، وذاك السر اللي خلاها تحافظ على اللي تقعد ديما فريشكه وجديدة وتصبر معاك. بعد ما معناها بات ليلة كاملة مستقطره، توا خرجتها وباش نرحيها. شو محليها زولها زولها كيفاش تجي رطبه محليها، باش نخرجوا هذا ونفوحوها مع بعضنا. هذه الهريسه نتاعنا توا باش نزيدوها شوية مربح كثروش، خاطر كمية صغيرة. voilà، وبزيت كروية، انا نحب الكروية الحقيقة، نموت عليها الكروية، وزيت زيتونه. ونحركوها. voilà، راهي فيه صيفة ريحة بنة تهبل تهبل، شيك في الجنة. هذه تنجم تحضرها قبل العيد بنهارين ثلاثة من تحضيرات عيد الأضحى، هذه مش اللي تصرى لا تعملها، هذه لازمها تبديلها في الفريجدير تستقطر، خاطر هما يعملوا كمية كبيرة وتقعد لهم. توا نهزو نحطوها هذه في الفريجدير، كي نجيو حشنا بها نمدو باش نستعملو منها. هذه الهريسه نتاعهم الحمراء، هذه الخبز. بسم الله. بنينة جت السليطة ولا لسه؟ كيما شفتوا هريسة حمراء عال العال مع الخبز الكسرة الجربية تاع العيد. هنا حبيت نقول لكم اللي معناها الفلفل الاحمر خذينا خشين وجويد فرشك، فورناه مع كعبة بصل وقسيناه رونديلات وسنون ثوم، وبعد ما تفوروا في الكسكاس مدة 15 دقيقة. معناها أنا نفضل فما اللي يرحيها وقتها وهي سخونة، أنا لا، أنا نفضل تبرد شوية وبعد نحطها في الثلاجة تبات ليلة كاملة تستقطر، ومن غدوة نرحيها كيما شفتوني، نرحيها ونفوحها كروية وربح وزيت زيتونة. وفي التقديم كما شفتوا حطيتها في صحين وحطيت عليها كعبة زيتون مطمرين وعملت لها خويط زيت زيتونة من الفوق، ويا ربي رضاك. وهكاكا معناها باش نقعدوا ديما عندنا المطعم تاع اللحم في العيد، معناها هذيك باش نذكي المطعم باش نعديو بها فقط. هنا حبيت نقول لكم راهي بنينه ياسر، بنينه بنينه وخفيفة، وعملوها تو في الصيف راهي على محلاها وعلى مبنى، نجم تعديها مع اي حاجة اخرى، معناها ولد بحر والا escalope de dinde ولا حاجة، يبدا pané ولا مقلي ولا في ال four ولا مع طاجين حسير، وتجي تشره تشره وبارده. او قلت لكم ما تنساونيش like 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 like، راني نحبكم برشا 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 يا مدلل. ننصحكم بالكسرة الشربيه، راهي تشره تشره بنينه وتصبر وتقعد، وين قد ما تقعد قد ما تزيد تبنين. المهم حطها في بلاصة مش معناها البرة باش ما تفسدلكش، لفها في منديلة وحطها في مكان بارد معناه. إذا هذا هو الفيديو اللي معناها كملته لكم، إن شاء الله يكون عجبكم. احنا الحقيقة ولينا ياسر مغروم بيك الكسرة هذيك على محلاه. bye bye، إلى اللقاء في فيديو لاحق. نحبكم برشا برشا برشا.